سبحان الله العظيم. وستعلم لما أخرتك. سبحان الله، ما أبردها على القلب. وستعلم لما أخرتك. إن الله لا يعجل لعجلة أحد من خلقه. نعم صحيح الأمة تموت، الأمة تئن، الأمة كذا، ولكن سبحان الله العظيم لقدر الله مقدره في المكان الفلاني في الساعة الفلانية يكون أمر الله. أمر الله آتي لا محالة ولا مناص، يعني ولا مناص من ذلك. آتي. فما علينا نحن إن أتى ونحن ما زلنا ثابتين على هذا الأمر منظرين له داعين له، فذاك فضل الله والله، وأنه هو الفضل الكبير والفوز العظيم من الله جل جلاله. فنحن لسنا مطالبين بالاستعجال ببيعة الركن والمقام، ولكن نحن ماذا مطالبين؟ بالتنظير لها، بالتمهيد لها، بالتوطئة لها، حتى تعرف الأمة مهديها، حتى تعرف الأمة مكامن الخير فيها، حتى تعرف الأمة شخصية الشر لتحذرها وتحاربها، حتى تعرف الأمة شخصية الخير لتقف بجانبها وتنصرها. فسبحان الله العظيم إخواني المهاجرين والأنصار، وستعلم لما أخرتك. حكمة قد نعلمها أو قد نعلم جزء منها أو قد لا نعلمها أو قد نعلمها لاحقا، ولكن نحن على ثقة بأننا نمضي على ما أراد الله عز وجل. فوالله ليمضين الله لنا هذا الأمر وليبلغن الله هذا الأمر ما بلغ الليل والنهار، فذاك وعد الله الذي لا يخلف. فما علينا إلا الصبر والثبات والدعوة والتنظير، وأبشروا وأملوا خير. فجهدك اليوم يحدد منزلتك وقربك من الله عز وجل غدا، فالله المستعان. والعاقبة للمتقين، وسبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.